لأنه يراد ابتزازنا بديك التمغربيت، المكون العبري في الدستور، المكون العبري مكون عبري، لكن من تصهين فلم يعد لا مكونا عبريا ولا حتى مغربيا. من تصهين فقد خان، ومن تصهين فقد أصبح إرهابيا. لأنه نعملو واحد المقارنة، اللي مشى لداعش، وأذكر لأجهزة الأمن داخل القاعة وخارج القاعة وفي النقل المباشر، أقول لأجهزتنا في الأمن: لماذا تجرمون من ذهب إلى داعش؟ وحتى حنا كنجرموه، حتى واحد ما يزايد عليا، نترعدو شي شوية في كلامنا، راه ما نترعدوش في كلامنا، لأن الأمن الوطني في المحك، وعندنا من المعطيات الخطيرة جدا ما تزلزل البلد، وعندنا موعد مع الشعب المغربي ومع الدولة في ملف معين في القريب العاجل، حيث كنقولوا تجريم التطبيع، راه كنقولوا تجريم التطبيع، حيث كنقول العدو الصهيوني كيهدد الأمن القومي المغربي، راه كنقولها بالمعطيات. وحنا ما عندناش جهاز مخابرات في المرصد، غير بالعين المجردة وما تيسر من بعض الرجال والنساء الذين يقفون على ثغور هذا الوطن ضد العدو الصهيوني. لما كنقول المكون العبري كيزايدوا علينا، المكون العبري في الدستور هم اليهود المغاربة، جزء من النسيج الاجتماعي المغربي، لكن ماشي اليهود المغاربة الصهاينة في إسرائيل. هناك خطة كبيرة وللأسف الشديد بأدوات الدولة، بأدوات الدولة لصهينة الدستور. صهينة هذه الكلمة، وأن نعتبر كمغاربة، وإلا إلا ما اعتبرتيهاش راك أنت فيك الكراهية ومجرم وإرهابي. بالمناسبة محدثكم إرهابي، اتهمت في جريدة الصباح بأنني إرهابي، لأنني أفشلت وأجهضت ندوة في أكادير في قلب سوس الأمازيغية، ندوة غيحضرها ما يسمى رئيس جمعية الصداقة الإسرائيلية المغربية سيمون شاكيرا، وراه كيدور في المغرب، راه غير البارح كان في أزرو، ودابا راه في مراكش، وراه كذا. لأنه كان غيحضر تما في الندوة ومن ورائه 40 صهيوني، واتهمت بأنني إرهابي ضد اليهود المغاربة وغيحاكموني. نتحداكم أيها الصهاينة وخدام الصهاينة في المغرب وخارج المغرب أن تبتزونا بكلمة اليهود أو كلمة المكون العبري كي نخجل وننبطح للمنظور الصهيوني للمكون العبري. لأنه ببساطة شديدة المغرب يرأس لجنة القدس، وهذا الشعار ديال اليوم القدس عاصمة أبدية، طولت شوية، القدس عاصمة أبدية. إذا اعتبرنا المكون العبري اللي في الدستور أن 800 ألف presque مليون مغربي في إسرائيل هما مغاربة مواطنين، بمن فيهم وزير الداخلية الحالي ولد مكناس أدرعي، ورئيس أركان الجيش الحرب الصهيوني أكادي أزنكوت، رئيس الأركان ولد تارودانت، والضابط في الموساد اللي قاد الوفد اللي وشح شباط فاس، عقلتوا عليه قبل 3 سنوات، وزار البرلمان، راه ماشي غير شباط، استقبلوا رئيس الغرفة الأولى في البرلمان عبد الواحد الراضي، ورئيس الغرفة الثانية آنذاك بيد الله، ووزير المغربي في الجالية الشامي. شنو كانت l'agenda؟ هي يجب عليكم، راه كيعطي les ordres، الفيديو راه في اليوتيوب في 30 دقيقة. Les ordres، ها سام بن شتريط الضابط في الموساد. وهذا الضابط في الموساد ماشي حنا اللي كنقولوها، هو كيقولها في قناة فضائية إسرائيلية قبل سنتين. قال: كنت أول ضابط مدني في الموساد أقود عملية استخبارية في المغرب في الثمانينات، وعملت 49 رحلة إلى المغرب تحت ما يسمى عملية إيغوز، الباخرة إيغوز في الحسيمة، برعاية الجيش الإسرائيلي العملية. هو اللي قاد الوفد بعد الدستور ب20 يوم ولا 30 يوم، بعد الدستور 2011. دابا حنا صوتنا على الدستور، كاين اللي معترض كاين، ولكن هذا دستور. لكن التحقت به الحركة الصهيونية باش تركب المضمون الصهيوني للمكون العبري بأدوات الدولة. رئيس المجلس الوطني لحقوق الإنسان تيقول لك عندنا جالية مغربية في إسرائيل خصنا نتهلاو فيها بالطرب الأندلسي. وزير الداخلية السابق تيسولوه في البرلمان، تيقولوا له حصاد، تيقولوا له الجالية المغربية في الخارج ما كتصوتش، علاش ما دابا راه الملك كان خطب سابقا والدستور والمساواة وحسن حق المشاركة. أول جواب: واشنو غنديروا مع المغاربة اللي في إسرائيل، كي غيديروا يصوتوا؟ في عين الملايين المغاربة اللي في الخارج، الجالياتنا المغربية بكافة أطيافها، حتى باليهود المغاربة اللي في دول أخرى، باش ما نتسماش أنا ضد اليهود بوحدهم، كان ضد الصهاينة اللي في إسرائيل، بمعنى المغاربة اللي برا، المسلمين واليهود اللي في فرنسا وفي كندا وفي غيره، محرومين من التصويت في المغرب حتى يصوتوا اليهود اللي في إسرائيل. هذا كلام ديال وزير الداخلية في البرلمان. وزير الجالية في الخارج السابق أنيس بيرو خرج مطبوع تيقول رسمي: ثاني أكبر جالية مغربية في الخارج بعد فرنسا في إسرائيل. راه المطبوع كاين في الوزارة. نرجع، إذا نحن اعتبرنا هؤلاء هم جاليتنا في إسرائيل، بأي حق؟ أنا سؤال من داخل التصور الصهيوني للدستور، بأي حق؟ كنتكلم دابا كإنسان مسلم، علاقتي بالقدس تتجاوز مغربيتي، بل تتجاوز حتى ارتباطي الأرضي. القدس راه إسراء ومعراج، صافي، حتى واحد ما يزيد عليا في المواطنة والوطنية. كنطرح السؤال التالي من داخل التصور الصهيوني: بأي حق أيها المغاربة يرأس رئيسكم لجنة القدس وأنتم عندكم مليون مواطن في إسرائيل فيهم رئيس الأركان ووزير الداخلية؟ من حق شعوب الأمة أن تطرح هذا السؤال، من حق أحرار العالم أن يطرحوا هذا السؤال. السؤال الثاني: ما علاقتنا بسلسلة الجرائم الإسرائيلية؟ ليست علاقة إدانة وتصدي ومواجهة ومناهضة، لا، بل مباركة واحتفاء واعتزاز وافتخار للمغاربة الذين حاربوا العدو الفلسطيني وأوغلوا فيه قتلا وذبحا في العدو الإرهابي الفلسطيني. وكنحيوا مليون إسرائيلي من أصل مغربي، وعلى رأسهم رئيس الأركان البطل المغوار غادي إيزنكوت الذي رفع الراية المغربية خفاقة فوق سماء إسرائيل. هكا شفتكم ما عجبكمش الحال، علاش ما صفقتوش على هادي؟ لا، حيت هذا مواطن مغربي غادي إيزنكوت. ويجب أن نفتخر بوزير الداخلية أدرعي عند نتنياهو الآن، ونفتخر بسامي الترجمان ولد مراكش قائد المنطقة الجنوبية اللي حرق غزة في رمضان 2014 51 يوم. سامي الترجمان ولد مراكش. فاحنا المغاربة نتصدر الكيان الإسرائيلي، نفتخر بجاليتنا المغربية في إسرائيل. نفتخروا ولا ما نفتخروش؟ حيت هذاك هو المكون العبري. ثالثا، من أحرق المسجد الأقصى المبارك؟ ما خصناش نقولوا علاش حرقوا المسجد الأقصى في 69، لا، ونجيبوا القمة الإسلامية في 69 للمغرب هنا وتأسس منظمة التعاون الإسلامي اللي منها لجنة القدس اللي غنترأسوها في 75 في جدة. لا، الإحراق المسجد الأقصى المبارك خصنا نصفقوا ليه، لأن جاليتنا في إسرائيل. من ارتكب صبرا وشاتيلا في 82؟ ما خصناش ندينوا جريمة صبرا وشاتيلا، خصنا نفتخروا تحت قيادة أريل شارون الذي يرعى جاليتنا في إسرائيل. هذا هو مفهوم المكون العبري. ولذلك سيمون شاكرا وأندري أزولاي، شوف ملي كنقول أندري أزولاي ما تنقولش الملك، تنقول أندري أزولاي رجل مغربي متصهين وراع للتطبيع والصهيونية في المغرب. ما خصكمش الإخوان ترددوا الأخوات أيها المغاربة، وإلا كان أزولاي راجل يحاكمني، راه هددوني بالمحاكمة طبعا على صفحة الصباح، ودايرين تصويرة سيمون شاكرا وأزولاي، وهددني سيمون شاكرا بأن يتفاعل معي بوسائلهم الصهيونية بعد أن أفشلنا مؤامرة أكادير قبل سنتين. لأن أزولاي إلا كنت مستشار ملكي مرحبا، لكن ما يمكنش نقبل كمغربي حيت أنت مستشار ملكي نبقى نترعد وأنت عندك مشروع متكامل للتسلل وفتح الباب لتجار الصهيونية يتسللوا للأمازيغية في المغرب. وكنتكلم بالوثائق باسم المرصد المغربي.